هاي بنوتات، هاي كل الناس. انا ما ادري ان يا اخي اسمع بقول لكم شيء. ادري اني اصور كذا بس ما في مشكله، ما يخالف. توني قايمه من نومي، ما في احد يقوم من نومه جميل، يعني مو جميل، يعني احنا كلنا جميلين ما اختلفنا، بس اقصد ما في احد يقوم من نومه مرتب، فهذا ما في مشكله، يعني الموضوع عادي. مسكت معي اصور، ما لي خلق صدق ارتب شكلي لانه كيف. وصلني ميك اب، هاي الطربيه فيها ميك اب، مكتوب عليها ميك اب سامبلز، بس ما ادري ايش سالفه ام هذا الميك اب، ولا اتذكر اني قد طلبت ميك اب، بس نفتحها ونشوف سوا. جايتني الطربيه دي من دبي، واضح انهم يحبوني يعني. اشتقالي، الله يجاني الله يجاني الفدوه. واو، قاعدة أشوف والله من البوكس عرفته. بنفت ميك اب، بنفت الفرحة مش سيعاني. واو، اوف قطعت أمه بالغلط. خلنا نفتح نشوف. واو، شوفوا شوفوا الشنطة فخمة. واو، جوزتلي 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 ياي، حطي لي ستيكر، شوفوا ستيكرات. أوه هذا، خلنا نفتح ونشوف. شنطة مرة جوزتلي يا جماعة، والله مرة انبسطت، مرة حلوة كذا أتمشى فيكم. كثير من بنات الخبر كذا يجون كذا ألوان صيفية وكذا، يعني إني سوي تان وما له دخل، بس حبيت ادخلك. هذا ايش؟ واو ايش هذا؟ واضح انه شيء حلو. هذا اتوقع انه حق حواجب، والله حلو تصدقون، تنفع للسفر كذا مرة صغيرة. ترى هذا اللي يعجبني فيهم. يا اخي شوف، تكتبوا لي كلام انجليزي ترى، ما انا بريال، انا ماني طالعة في شيء. نفتح. واو شو هذا؟ ايش ذا؟ ايش ذا؟ صبر. واو يا اللون كأنه كوكولا، ما ادري احط على فمي، اخاف احط على فمي ما يطلع روت. شوف لهم دقيقة اصبروا، لا طلع روت، بسم الله اني لحكيه. اصبروا اصبروا، قلعته يومي كأنه كوكولا. جربته على يدي، لمعته حلوة. اصبر اصبر خلو اوريكم، شوفوا شوفوا على يدي. واو يا اللمعة، كأنك شوف كيف روعة كوكولا صدق. جالس خلنا نفتح شيء باقي. هذا ما ادري ايش هو الصدق، ما لي خلق اروح ابحث ايش هو، بس اتوقع انه بلاشر تصدقون. اصبروا خليك بتقرا، والعلبة مقلوبة، هذا واضح اني صرت بقرا. بلاشر توقع هذا مات برونزر. اصبروا، يا بلاشر يا برونزر، يعني هي كلها بالنهاية. اوه اوكي تحمست مرة. بنات حاطين هنا بلاشر وهنا برونزر، مرة حلو البلاشر شكله فخم. واو يا اللون، ستر عليه صدق حق صيف. اشوف البرونزر، برونزر فلا، انا مو وجه هدايا ولا وجه شيء. انا تعالي جازت لي مرة. هذه حق الحواجب، انا واحدة ما اسوي حواجب صدق، بس شكلي صدق ببدأ اسوي حواجبي، لأن واو يا أخي يعجبني، يعجبني تغليفه.